يا رب. يا عم اديك هاتها جمايل بقى، هاتها جميلة، هاتها جميلة يا عم اديك. كواني، والله العظيم كواني. بقالي 100 سنة بنزل فيديو، عمال اسجل في فيديو من ساعة ما الليل جه، وهو ويك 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 يعني خلاص. سامعينه؟ موتني. ويقف شوية الكلب تحت البيت، موتوسيكل. اه بنزل في فيديو مثلا، عايز اقول لك ان انا خلاص زي ما انتم سامعين كده. هعمل ايه بقى؟ انا هعمل حاجه، هنزل الفيديو ده على اليوتيوب. بقى اي محتوى بقى وخلاص. ولو عجبك الفيديو يا عم هنستغله، يعني اعمل لايك ولا شير ولا اي حاجه. اصل انا بقالي 8 ساعات بنزل بسجل في فيديو مش عارف.